ما كنتش متخيلة ان لما هعمل الترند الجديد ده موس الشوكولاتة ده هيعجبني كده بجد. ايه القمر ده، حاجة كده ملهاش حل. مش مصدقة النتيجة بصراحة. ايه الجمال ده بجد، ايه الحلاوة دي والطعامة دي. تحفة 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 تحفة. تعالوا بينا مع بعض نشوف عملناها ازاي. اول حاجة هنجيب بار شوكولاتة دارك اي نوع بتفضليه، وهنكسره كده صغير ونحطه في بولة، وهنسيحيه بقى يا اما على حمام باقي على البخار يا اما في الميكرويف. انا حطيت في الميكرويف دقيقة. نجيب 5 حبات من الموز هنقشرهم ونفرمهم في الخلاط. تمام كده ساحت معانا الشوكولاتة زي ما انتم شايفين. هنقلبها كويس لحد ما تسيح كلها تماما. هننزل بقى عليها بالموز اللي احنا فرمناه. طبعا فرمناه من غير اي سوائل ولا سكر، احنا فرمنا الموز بس. هنقلبهم مع بعض كويس قوي كده لحد ما كلهم ياخدوا لون الشوكولاته بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. تمام كويس قوي. هنجيب بقى علبه عندنا وهنجيب كيس تلاجة هنفتحه كده من كل الجوانب نخليه مفرود. هننزل بيه في العلبه بتاعتنا، وهننزل كمان عليه بموس الشوكولاته بتاعنا. هنغطيهم بقى وندخلهم التلاجة 4 ساعات، يعني اقل حاجه 4 ساعات. وهنبتدي بقى نقلبهم زي ما انتوا شايفين كده. ما كنتش بصراحة متخيلة ان هي تطلع كده، يعني ما كنتش متوقعة النتيجة. بجد تحفة تحفة تحفة. هي بقت شوكولاتة بس، يعني هو مش باين فيها طعم الموز، بس بجد تحفة طعمها رهيب. يعني اول مرة اكل موز شوكولاتة ويعجبني بالشكل ده. ما كنتش متخيلة ان انا لما اجرب الترند يعجبني بالشكل ده بصراحة. بجد عجبني قوي وتحفة جدا. طعمها شوكولاتة بجد تحفة. وقولوا لي في التعليقات شفتوا الترند ده ولا لا، وجربتوه ولا لسه. ولو ما جربتوهوش انا بقول لكم يلا جربوه بسرعه، بجد هيعجبكم جدا. ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه، ولو بتشوفوني من على الفيسبوك ما تنسوش الفولو.